اخي والله العظيم اكبر عيب عليكم، والله العظيم اكبر عيب عليكم، انتم دول الارقام وغير الارقام كلكم ما تستحون وما تكذبون. زين؟ يعني انتم هسه على الشات 10 تجابون كيف بالزاد ويا اخوانكم ويا اهاليكم، يمكن تتعاركون حتى على الزاد. والله العظيم انا اقسم عليكم انتم اللي تتعاركون على المايك حتى على الزاد تتعاركون ويا اهاليكم. شنو يعني معناتها هذه؟ يعني ما اريد، انا ما اريد ان يعني يقولون هسه انا انسان مو لوكي، يعني تشوفونها خوفة من عندكم الادمن يخاف من عندكم، شو تشوفونها انتم يعني؟ انا من احس مرات اقول الصوت اذبه بالادمن، بس مرات اقول الادمن يستحي، يعني يخجل، شو يسوي؟ شو من يحكي؟ يعني عدة مرات دا ارفع ايدي انزل، ارفع ايدي كل ما يجي دوري اصعد على المايك انزل، يصعد واحد فوقاي، يعني عيب. اول شيء المايك انطاني اياه ابو عمر، جاي اريد اصعد صعد شو اسمه موزان، ما ادري هذا الارقام اللي كان داخل ابو عمر، ما ادري اسمه ابو شو اسمه والله ما اعرفهم. زين يا اخي هسه واحد اذا يجي يخلوا الدور، ليش تخربطون بالدور؟ يعني لا انتم احسن من عندي، اللي يجي يطلب الدور ينطيه اياه، خليه يتفضل، ما اعارض على واحد يطلب الدور وما ينطيه اياه. يا اخي والله العظيم يعني مسختوها هواي، والله العظيم يعني حتى العزة ما خليتوا لها قيمة شوية واحد يجي بيها. لا والله عمرانه كلها من اجيب guest، من اجيب guest يا اخي انا اسمع الكلام، من اجيب guest دا احس بنفسي ما ارتاح ب guest لو ارقام. والله العظيم عده ادمنيه يوجهوني جاك ادخل باسمك، ادخل باسمي قبل. زين انتم الارقام الساعة اللي تحجون تقولون جاك اذا يصير admin العزاوي يصير بيها دهر ودهيره، هسه جيتوا وظليتوا تدافعون عن جاك ارقام؟ روحوا بابا، روحوا تعالوا باساميكم، روحوا والله. شوف رائد موجود، انت رائد موجود، رائد موجود، رائد شا يحكي؟